اهلا ومرحبا بكم في قناتكم نيزو شانيل. هذه المرة جبت لكم وصفه جديدة وسهلة دغيا كتوجد في اخر لحظة، ما كتاخذش وقت بزاف وكتجي بنين لرمضان. تبعوا معايا نشوفوا الوصفة ونشوفوا المقادير اش فيهم. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا جديد، وما تنساوناش ب j'aime و commentaire. صدقوني هاد الوصفة كتجي لذيذة بزاف وما غاديش تشبعوا منها، وانا متاكدة غتولي عندكم ادمان. اجيو نشوفوا شنو كاين في الوصفة. غنحتاجو بصله مشلضه بهذا الشكل وفليفله. انا استعملت فليفله الوان، ممكن نستعملو غير لون واحد، كيبقى على حسب الذوق ديالكم. غناخذ مقيله غنديرو فيها شوية ديال الزيت، كنضيفو فيها هذيك البصله مع الفلفله وكنبقاو نحركو فيها غير حتى كتدبل، ماشي كطيب وانما غير الدبل. غادي نضيفو عليها صدر ديال الدجاج. بالنسبة للتوابل غادي نديرو الملح، البزار، سكينجبير، تحميره، الكمون، العطريه ديال الشاورما والبودره ديال الثومه. كنبقاو نحركو كلشي حتى كيطيب لينا الدجاج مزيان. وغادي نديرو الاعشاب المنسمه، واللي ما عندوش ممكن يستعان غير بالزعتر. ندوزو في هذا الاثناء نوجدو البيشاميل. كناخذوا الزبدة كنديروا فيها شوية ديال الدقيق، كنظن كلشي كيعرف يصايب البيشاميل. غنحركو كلشي ومن بعد غنضيفو عليهم الحليب. كنبقاو نحركو حتى كيعقد لينا شوية الخليط وكنزولوه من فوق البوطه. غنضيفو عليه شوية ديال الملح، البزار، الكوزه كتعطي لذة زوينة. الكوزه انا شخصيا كتعجبني، كتجي بنينه بزاف، وصدقوني هاد الوصفة غتجيكم لذيذة وتولي عندكم ادمان. كنضيفوا الفرماج، انا درت الموتزاريلا، كنحركوا كلشي. غناخذوا الخبز ديال التورتيه وكنديروا فيه شوية ديال الحشوه، شوية ديال الفريت، وكنلويوه بهذا الشكل هذا. الخبز التورتيه انا غنخليه لكم في صندوق الوصف، راه فايته مصايباه معكم، كيجي غزال. غنستف كلشي في moule اللي غادي يدخل الفران. وغادي نضيف البيشاميل من الفوق، كنحاول نوزعو بهذا الشكل هذا. هاد الوصفة سهلة ما كتبغيش وقت بزاف، تقدر توجد في اخر دقيقة، ولكن البنه ديالها كتجي روعه. غادي ندير الموتزاريلا من الفوق وغادي نديرها في الفران غير حتى كيتحمر لينا هذيك الفرomاج من الفوق. اما الحشوه فكلشي فيها طيب. هيا من بعد ما تحمرات خرجنا من الفران، كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي لذيذة وغزاله. شوفوا لي شكل ديالها كيف كيجي، كتجي شهوة منها، غير المنظر ديالها كيشهي. شوفوا الحشوه كيف كتجي حتى هي معلكه، كتجي غزاله. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد وجيمكم.